ويربح وسوف نرى وسوف نرى وسوف نرى وربح الروم وربح الروم. السلام عليكم شباب، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، نورتونا يا احلى ناس. كيفكم شباب؟ بهذا المقطع مثل ما انتم شايفين عبارة عن رومين عملت على البث المباشر، والحظ الخرافي كان نفس الشخص اللي ربح معنا الرومين. اول room كانت على صناديق اسلحة يا حلوين، وثاني room كانت على ال fire pass. ما راح اطول عليكم اكثر من هيك شباب، اللقطات هي من البث المباشر. ان شاء الله يعجبكم المقطع، لا تنسوا تعملوا like و share و subscribe، وراح اضع لكم على الوصف جميع الروابط لمشاهدتنا على البث المباشر. شكرا لكم جميعا، معكم اخوكم كان اليكو، وشوفكم على خير. ايا كان ايا كان. okay يا اخوي، هل shotgun shotgun، يلا يلا shotgun، يلا روح، مبروك عليك. جو جيني ونوتو. okay شباب، باقي شخص شباب ما اخذ البتاع. هناك شخص اسمه مون. ال shotgun دائم، ال shotgun دائم، والله لا دائم. لا shotgun دايم شباب. في صندوق واحد. اي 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 اي، مبروك عليك حبيبي، مبروك مبروك. احلى ورده. من وين حطيت؟ عايز ندي ال fire pass عاوتاني. يلا fire pass بعد ال room الجاي، انت وحظك. okay لحد الان ما في حد عنده fire pass، كثير حلو كثير حلو. Nobody fire pass، اولي nice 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 nice، good job. حلو حلو حلو، ما في حد عنده fire pass، يا سلام، good job. يلا شباب، ال room الجميلة جينو ونوتو يا حلوين، كلهم عندهم fire pass ات. شكرا جزيلا لتفهمكم يا حلوين. ممنوع التتييم، ممنوع كل شيء. يلا everything good. يلا حلو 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 حلو. يلا شباب، حلو حلو، ما في حد. اتركوه معنا. ابد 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 ولا عبد، ما بعرف شو. ابود ابود شباب، ابود يتقدم بال MP 40، لديه لقد قتل عزرائيل. ماذا فعلت يا زلمة؟ okay رحنا بها، رحنا بها سعودة. okay ابن مصر لابس شعرات ولبس جاكي شان، فلنرى ماذا يفعل. wow، لقد قتله. oh my God، ابن مصر رقم ما لا اعلم. الرئيس ابن مصر، the president يقتل شخص يا شباب. باذن الله تعالى هذه ال room سوف نضعها على اليوتيوب ونريكم يا شباب. تالي لدينا القاتل متخبي، يخرب بيتك، وين شو عم يعمل هذا هون؟ القاتل، what are you doing my friend here? What are you doing? يخرب بيتك، اي يخرب بيت ستك، اي يخرب بيتك، شيطوني ولابس كل شيء. Thank you for the وردة. روح. القاتل، القاتل يتنزه، القاتل يتنزه على البرج. سوف نرى ماذا يفعل القاتل. القاتل يعطي وردات للشباب أليكو و clan أليكو وكل متابعين أليكو. شكرا لذوقك حبيبي. أنا عايش سوون. okay هنالك fight، هنالك fight. قل لي كابتن يقتل شخص. لك يا زلمة ملقلقة عندي هي، ما بقدر. شوف رقم 25، شوف رقم 25. إنني يأتي إليه. 25 ينضرب. 25 ماذا تفعل يا bro؟ انظر إلى رقبته، إنها معوجة. ماذا يفعل؟ فاض بريشو. طير له راسه. قتل شخص. لقد قتل شخص. يا إلهي إنني أضيع اللقطات يا حلوين. أها هنالك fight بين لا أعلم ولا أعلم. رقم 30 شباب. 30 عنده fight. حلو حلو حلو. رقم 30. بس والله حاصروا بال zone. شوف والله حاصروا بين ال zone. رقم 30 لقد انه ينتظر الشاب اللي امامه. اوه، هل يريد ان يتيمون؟ تستاهل تستاهل تستاهل. okay هنالك fight شباب، هنالك fight قوي 31 كما ترون، هنالك fight قوي جدا جدا، وينضرب من بعيد الكيلومترات. ماذا فعلت؟ لقد مات، لقد مات يا شباب. ماذا تفعل يا أخاي؟ انظر إلى دمك، إنه قليل. يوسف. ولا لا لا ثلاثة، دمك ثلاثة. قتلوه. كفو عليكم. next عبده محارب، محارب كابتن رقم 27، رقم 27، رقم 27 عنده 27 27 27. هنالك fight عند ابو دياب. هارب هو. انه يبتعد، انه يبتعد من ال fight يا اخوان. انه وضعه حرج جدا، وضعه حرج هذا الشاب ابو دياب. فلنستمتع في المشاهدة يا حلوين. 36 36. هنالك fight بين next و أوه لا لا لا، لقد قتلوه، لقد قتلوه بكل معنى الكلمة يعني، لقد قتلوه يا اخوان. ما صابوا ولا ضربوا، ضربوا ما. okay سعود اخوي يعني راحت عليك، صدقني راحت عليك يا حبيبي. رقم 41. اوه مات. 41 الله يرحمه. اوه هنالك fight، هنالك fight، هنالك fight قريب. لقد شفت fight شباب. ثواني ثواني، واحد شاف واحد. ابو دياب دخل الخيمة، دخل الخيمة، لا شوف شو راح يعمل ابو دياب. انه محاصر. ابو دياب محاصر. ابو دياب بالخيمة، ابو دياب بالخيمة، شو راح يعمل ابو دياب؟ ابو دياب لساته بالخيمة. راحت عليك. خليك اضحك يا ابو دياب، راح يخرطقك، راح يجلدك بالقنابل يا ابو دياب. ابو دياب راحت عليك. عم ينتظروه اثنين، عم ينتظروه. رقم 29 عنده ايوه. ايوه ايوه ضرب ايوه ابو دياب. اطلع يا ابو دياب، ابو دياب تقدر تطلع، اطلع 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 خالد اقوى اطلع. ابو دياب انك محاصر، تقدر تطلع يا ابو دياب، ابو دياب اطلع يا ابو دياب. انا اقول يفوز عبد، ايش رايكم؟ انا اقول ابو دياب طلع، ابو دياب طلع شباب، خلينا نروح لعنده. قولي لي قولي لي قولي لي قولي لي ابو دياب ماذا تفعل؟ اضرب يا ابو دياب. ابو دياب راحت عليك، ابو دياب كمان راحت عليك. هنالك 4 اشخاص يا حلوين، سوف نرى ماذا يحدث. انها اللغة العربية الفصحى من قبل اليكو جينونوتو. سوف نرى من سوف يربح ال room. راح هذا راح. هنالك شخص، التحدي القوي، سوف نرى من سوف يربح. انظروا معنا. انظروا يا شباب. رقم 39، رقم 39 من اللي ابتدت ال room هو في القريطة هذيك. والله يخرب بيت سنتو. شباب تحدي قوي، تحدي قوي يا شباب. باقي شخصين شباب، سوف نرى من سوف يربح، سوف نرى من سوف يربح الاخر. راقبوا معي يا شباب، راقبوا معي، راقبوا معي. انه التحدي الخرافي. راقبوا معي يا شباب، راقبوا معي من سوف يربح ال fire pass. لدينا هنا انني مع المعلقين من شباب اصدقائي من clan ي من حلواتي جنونتو. okay ال fight بلش، ال fight بلش، ال fight بلش شباب. 1 ضد 1. ال fight بلش يا شباب. سوف نرى من سوف يربح يا شباب ال room، سوف نرى من سوف يربح، وسوف نرى وسوف نرى وسوف نرى. ربح ال room، ربح ال room عبدو، عبدو ربح ال room، عبدو عبدو ربح ال room، عبدو ربح ال room، عبدو ربح ال room، عبدو. كفو عليك يا عبدو، كفو عليك يا عبدو، كفو عليك يا عبدو. كفو عليك يا عبدو، عبدو كفو عليك يا عبدو. اننا على بث مباشر يا شباب. سوف نهدي الشاب مباشرة امام اعينكما. شباب انني اتعلم اللغة العربية الفصحى معاكم، ساعدوني اذا اقول كلمات غريبة عجيبة. خلونا نضيف الشاب. طبعا الشاب ضفته، الشاب ضفته، الشاب ضفته، اعتقد ضفته. خلونا نشوف. سوف نرى اين هو عبدو. انه موجود، انه اونلاين. عبدو تعال يا عبدو. عبدو اين انت؟ اين انت عبدو؟ اين انت عبدو؟ عبدو تعال يا عبدو. عبدو يخرب بيت سنتك، انت ربحت معي ال shotgun اليوم وال room، صح ولا لا؟ يخرب بيته شباب، حظه شباب، حظه، شو نقول يعني شباب؟ ربح معي ال shotgun دايم وربح ال room fire pass، يعني ما شاء الله عليك يا اخي. حظك اليوم، شو اعمل لك؟ حظه شباب، خلاص حظه. احلى وضع للوثق. خرافي اليوم، حظك خرافي يا زلمة، حظك اليوم خرافي خرافي. يعني امك بتحبك او ابوك بحبك. okay كيف حالك؟ عبر عبر عن شعورك لربحك ال shotgun الناري الدائم وال room ال fire pass يا اخويا. لاحظوا معي، ربح معي شباب، ربح معي ال room من شوي، بعت له صندوق واحد shotgun وربح معي ال room شباب، والله بيستاهل شباب، يعني حظه. افصل مايك يخرب بيت سنتك يا عبدو. عبدو ماذا تفعل؟ كلمني سمعني يا عبدو. okay okay، هذا شيء ثاني. اشتراه. مبروك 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 عليك، مبروك عليك حبيبي، مبروك. شكرا شكرا حبيب قلبي، حبيب قلبي. مبروك عليك. هلا هلا، مبروك عليك حبيبي، مبروك عليك، مبروك عليك شباب، مبروك عليك والله يستاهل شباب. ربح معنا القناع وال ربح معنا القناع وربح معنا ال elite pass وربح معنا ال room وربح معنا ال shotgun. واليوم حظه، اليوم حظه لهذا الشاب، ما شاء الله عليك. حظك خرافي يا ابو الليل، حظك خرافي ما شاء الله عليك. يلا حبيبي مبروك عليك، يلا see you soon. شباب المسابقات انتهت لليوم، بدنا نعمل كم.